سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركو نيشانالي بيتساب كمي تخونو كل سلام مكزامير المسكن بوغاني سلامي يسخاتكم ون بابزالهم وسلامكم بزحترف كبلالي وبعد مولة تسفايا انكو عدما نوشانالي بسلام مزاقهم نيلو معانتي فيديونا زخون كعا كم تلمود واقع ورق يحزلكم مزيز النيخو ورق يحزون بدعم يقنيسو زلو كبرات حواتي بدعم يقنيس هلو عم يتبقى بتشازي كونا عبدالك عرب هاقرات يخونا وأوروب هاقرات بدعم يقناشي زلو ازير ما او وقتو سلازو خانا حزني مقناس وقتو سلازو خانا تتقاملو مالسيو لو معنتي علة عربي حملة عسرته ويكعا جولاي عسرته شوعته يسخون زلو لو ما حنتي بنيوش تعدي كعسرته روعتس كاب عسان روعتن كارات زلو حنت بحنت خنري ناس كعبيدي في الزعمة نختكتاتلو بآخرة يقدم نشانا لي حدش تزخنكم سبسكرايب نبرا زخنكم كعاد لايك شر بمقبار نختبرتاتو عني بتحتنا يلاغو لايك شر نتغور لي كاب لبنا مسكم كيا سنة يزعن حيت سنة يمكتتال أنا والحيلو تقنجنا يقبس عنينو أنا والحيلو تقنجنا يقبس عنينو ليلالو عنينو ليلالو عنينو لالالو عنينو ليلالو عنينو لالالو امباركس كبرات حواتي تمليسنا تراخينا نينا بمجمرة نريو بعد عسرته 4 كاراتي كخون بعد عسرت 4 كارات بلوم عن تعلات مالتيو بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا نيحان سجرام ورقين بناي أمريكا دولار ب7 حمشتن ندوي 5 سنتيم دولار كشو يتكلو بناي إثيوبيا جنزب كعب عسرت 9 حدن قرشنيو كشيد وعي لزلو مالتيو دقع بيت وي معري بعد 4 كارات انتاي زاكلنا يورق نصهنا ألو انتيلنا بعد 4 كارات كميتي مالتيو كاب 40 شدشتن اسكا 50% ورق نصهنا كخون كالو اتي 50% اسكا 55% زخون دما زتفرالي عينت معدنات برتا برت زينك نهاس نيكل حاويس كان زسرح عينت ورق ايو دارقا فرقا مالتيو بمقصال نريون بعد 15 كارات يكخون 15 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا نيحان سجران ورقي بناي أمريكا دولار ب8 قرش ندوي 9 سنتيم كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزكعة ب10 قرشنيو كيشيد وعي لزلو مالتي دقع بيت وي معري كاتيلنا نريوم بعال 16 كارات يكخون 16 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا نيحان سجران ورقي بناي أمريكا دولار ب86 ندوي 35 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزكعة ب13 شومنتن نيو كشيد وعي لزلو بعل 16 كارات بعل 16 كارات ناي ورق نصهنا كاميتي انتاي زاكل فرسنت نصه ينتيلنا كاو سوسا نتقي 38% ورق نصهنا كله خلو اتي 29% دما زتفلالي عينت معدنات حاويسكا زسرح عينت ورق ايو مالتيو أتيلنا نريون بعال 17 كارات يكخون 17 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا ناي 5 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب9 ندوين 75 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب14,600 كلتنيو كشيت وعي لزلو بعد 17 كارات ناي ورق نصهنون تاي زاكل يتيلنا نايز ورق زيكا 66 ندوي 26% ورق نصهنا ايو مالتيو أتيلنا نريون بعال 18 كارات يكخون 18 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقا نيحان سكران ورقي بناي أمريكا دولار ب9 ندوي 18 سنتيم دولار
كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزة كعا بمئتين يكرتا بعشرة حمشتشحن حمشت مئتين أربعة حمشتنيو كشيت وعيل زلون بعد 10 شومنت كاراتنا يورق نزهنو انتاي زأكلين تيرنا شوعة 250 عني 75% ورق كخون كله 95% دما زتفعل عينة معدنات حاويس كاسر راح يمكن زورق ازين مجاز بتشازي خان انفستمنت وانت مكنياتهم 95% ورق مالت بتعم تفتاو نتن تفلات النتن زلوا عينة ورقي انكارا ورقي بفلاي دما دس عينة حبري ناو 3 عينة حبري تغير سرح عينة ورقي مالتيو قتيلنا نريهم بعل 19 كارات يكون بعل 19 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نيحان سكرام ورقي بناي أمريكا دولار ب7 شوعة يكرتا بناي أمريكا دولار ب200 كلتن ند 56 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة عام ب16 شحن 409 يمثلوا مالتيو بعل 19 كارنت كميتين تايز أكل نصه برسنتي تيرنا كميتي 7 ندوي 9 كميتي 7 ندوي 0.9 برسنتو ورق يو اتي 32 ندوي 81 برسنت دما كالوت عينت معدنات حاويس كاسر راح يزيون درجة 7 درجة 87% ورق يزخون زلو مالتيو قتيلنا نريو بعل 10 كارات يكون بعل 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نحن سكرام ورقي بناي أمريكا دولار ب207 ندوي 96 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزة بعشرة شوعة شحن 357 قرشن يمزلو مالتيو قتيلنا نريو بعل 21 كارات يكون 21 كارات انجدي بتعم تفتاونتن تفلاتنتن بإثيوبيا بأفريقيا درجة زي كنا بعالم درجة يلوون بعرب هاجرات بتعم تفتاونتن تفلاتنتن زفرية عينة ورق يوز ورق زين 87.05% ورق نتسنى كخون كله اتي 16.95% دما كالوت عينة معدنات حاويس كعد السراحيو مالتيو نازي ورق زي دما مالوت شرق بتواي معري بناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا بهراو بانك زوز أواقان يحان سقران ورقي ب113 ندقي 35 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعب 10 شومان شحن 136 قرشنيو كشيت وعيل زلو مالتيو قتيلنا نريهم بعل 22 كارات يكون 22 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نيحان سكران ورقي بناي أمريكا دولار ب110 شومان ندوي 47 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزة ب19 قرش بچا كشيت وعيل اللو مالتيو እንግዲህ ከም ሕዚ ዝረአናዮም ዓይነት ካራት ወርቂ ንዝተፈላለዩ ዓይነት መጋየፂ ምስ ዝኾነ ይኹን ዓይነት ክዳውንቲ ዝግበሩ ዓይነት ወርቂ እዮም ነይሮም ሕዚ ንሪኦም ድማ ንኢንቨስትመንት ዘይጠቕሙ ማለቴ ንኢንቨስትመንት ብጣዕሚ ጠቐምቲ ዝኾኑ መጋየፂ ድማ ኣይምከሮን ምክንያቱም ለስላሳ ስለዝኾነ ብቐሊሉ ዝባላሽ ዓይነት ወርቂ እዩ ስለዚ ንኢንቨስትመንት ብጣዕሚ ጠቃሚ እዩ ማለት እዩ በዓል 23 እና 24 ካራት ይኸውን 23 ካራት ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ዝወፀ ዋጋ ናይ 1 ግራም ወርቂ ብናይ ኣሜሪካ ዶላር ب124.50 ሳንቲም ዶላር ክሽየጥ ከሎ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ከዓ بناء إثيوبيا جنزب مالتي ب10,836 قرشنيو كشيات وعين زلو إذن نقرأكم زلو عينة واقع كل عينة ك14 كان زلو مالتيو نايت ورقي ترى جنزب بتشعيو نامن مع عينة ديزاين زي تغيره مالتيو بعد 23 كارات نتايز أكل ورق نزهنا اللون تيرنا 95 ندوي 37% ورق كخون كلا إتي 4 ندوي 27% دما كالوت عينت معدنات حاويس كاسرحيو ازي ون دارغا ورق مالتيو نمغايصي اي مكرن قتيلنا نريو بعل حدا وقعي في كعا 24 كارات يتخون 24 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوص واغا ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار
بناي أمريكا دولار ب122 يقرتا ب129 55 سنتيم دولار كشيط كله بناي إثيوبيا كنزكعة ب20,755 يو كشيط وعيلو زلو مالتيو لقع بيت واي معري نيلو معنتي واقع ورقي كمزي مثل نيرو على عربي جولاي 17 ويكعة حملة 10 نسخاتكم كزجاز أخم تليكم بخمزرة جاز ولكم كوزي بتحدي كوزي بالعلى نزل حساب ريتهما كومين تزحف لي كبرات حواتي سكعبي دي في أمان استخدات لكم ني كابل بنا مسكن قول لايك شير سبسكرايب قاردو ما يترسعوا حساب ريتهم كستخاخر زقبات تلقوا صبقوا تخينون صبقوا لكم ما كومين تزحفوا لي نتبرتات عن كل خاتكم دوما بدعم يسفتيكم من زخبركم من دق عبيت واي سسنايو باي باي أنا والهيلو تقول جناي